بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا أرحم الراحمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين، وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل، برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل، برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا قابض يا الله يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام.
يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل. يا الله يا قابض يا الله يا باسط يا الله يا مذل. يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا أنت. اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيما أعطيته. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين وأصلح لي شأني كله لا إله إلا